اللوح اللي داير بالشبابك نظفوه مليح. وتصاور هذوكم لمهم الكل مع بعضهم. اسمع، برا l'atelier نتاع نجاره جيب سطل دهن. باهي. وين ماشي؟ نمشي نجيب سطل دهن. برا ارجع غادي، ارجع غادي. الله الله على النعيم، برافو. يعطيكم الصحة. الولاد صبوا الماء على البلار. سمعت اللي انتم باش تحلوا نادي نتاع عواده لهنا باش تدوروها عربنا. يظهر لي فيك تسمع اكثر من اللي تشوف. ال club de musique déjà بدا، ماكش قاعد ترى فيه؟ راني قادر في العوج، اما هوني راهم داعيين علينا، اللي جينا مرة صعيب ياسر كان يعاود يرجع. ما عندكش فكرة احنا وين بالضبط والناس كيفاش تغزر لنا من برا. الحيوت هذه كان جات تتكلم تحكي لك على خنن، كان يقعدوا يحكوا للصباح ترجع لك حولية من برا. اما انا نوعدك اللي club de musique باش يقعد وباش يكمل. انت سكر على روحك بيروك باش ما تقلقش من الحس نتاع موزيكا. شوف يا رقية، انا راجل واقعي ونعرف اللي الاصلاحيات هذه تعملت باش تربي الفروخ هذوما وترجعهم على السكة، وانت ادرى واحدة لكل واحد فيهم وراه حكاية كاملة، ما عندهمش وقت للعواده وشتيح ورديح. هاني قاعدة نرى فيها الواقعية نتاعك وين وصلتنا. الصغار قتلتوا فيهم كل حاجة حلوة، ضرب وتطيح قدر، هذا هو السلاح نتاعكم؟ ما كفاية ما حد شيء، مجرمه كيف هذم ما يحترموك كان بالمصبط. انت اللي ماك فاهم حتى شيء، ما يحترموكش، يخافوا منك، اما كان يحبوك يحترموك بالحق. وانت تهمنيش حقا. العواجي نتاعكم صعيب ياسر كان باش يرجع. سمعت اليوم ضربوا له كربته بحجره، طيحوا له قليب وهو فين ومش مستانس. قلت لك راهم داعين علينا. كملوا الولاد، كملوا نفس.